تلقى حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المفدى حفظه الله ورعاه الرئيس الفخري للمؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية برقية شكر وتهنية من سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة ممثل جلالة الملك للأعمال الإنسانية وشؤون الشباب بمناسبة مرور 20 عاما على تأسيس المؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية. نعم، حيث أعرب سموه عن تهانيه القلبية وقدم لجلالته الشكر والتقدير على مبادرته في تأسيس هذه المؤسسة المباركة، وهذا نصها: سيدي حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة حفظه الله ورعاه ملك مملكة البحرين المفدى الرئيس الفخري للمؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني يا صاحب الجلالة أن نرفع إلى مقام جلالتكم حفظكم الله ورعاكم بكل الفخر والاعتزاز أسمايات التهاني والتبريكات بمناسبة مرور 20 عاما على تأسيس المؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية، والتي تم تأسيسها بأمر سام من لدن جلالتكم الكريم في عام 2001 تزامنا مع بداية العهد الزاهر لجلالتكم وانطلاقة المشروع الوطني الحداثي الكبير، الأمر الذي كان له عظيم الأثر في مسيرة الخير والعطاء في مملكتنا الغالية. صاحب الجلالة، يطيب لنا بهذه المناسبة العزيزة على قلوبنا جميعا أن نعرب لجلالتكم بالأصالة عن سمونا وبالنيابة عن أعضاء وجميع منتسبي المؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية عن جزيل الشكر وافر الامتنان والتقدير لما شهدته أعمال المؤسسة من دعم ومؤازرة ملكية كريمة في جميع الأوقات وعلى كافة الأصعدة، الأمر الذي مكنها من أداء مهامها الإنسانية السامية محليا ودوليا والقيام واجباتها وفق رؤى جلالتكم الحكيمة على مستوى عال من المسؤولية والجد والاجتهاد. وبتكليف سام من لدن جلالتكم الكريم تشرفنا بقيادة هذا الصرح المعطاء لخدمة الأيتام والأرامل والمحتاجين، إذ نسعى جاهدين لإحداث نقلة نوعية في مجال العمل الإنساني بالاعتماد على أساليب علمية وخطط استراتيجية تمكننا من رفع مستوى الخدمات وتحقيق إنجازات مشرفة، معاهدين جلالتكم ببذل المزيد من الجهد المخلص لتحقيق النجاحات والإنجازات في المهام المسندة إلينا في مختلف المجالات التي تخدم مملكتنا الغالية في ظل عهدكم الزاهر، سائلين المولى جلت قدرته أن يسدد على دروب الخير خطاكم وأن يكلل بالنجاح جهودكم الخيرة وأن يشملكم بتوفيقه لما فيه خير ورفعة مملكة البحرين وشعبها الكريم. وتفضلوا يا صاحب الجلالة بقبول أصدق مشاعر الاحترام والتقدير، ودمتم بعون الله سالمين.